طائرة حوثية. الله أكبر، الله أكبر. رجال والله رجال، رجال فجروا أبوها. كفو كفو كفو. حرك حرك قدام، حرك قدام، حرك قدام مكانها سرعة سرعة، حرك مكانها. يستهدفونا؟ لا ما يستهدفوش، ليش؟ روح بسرعة. فجرات تعبانة. فجأة هي كانت جاية تقصف دولة هنا. هذه الطائرة بعد تفجيرها، هذه صماد خرطي. ها يا شباب خلاص خليه يسوي. الله اكبر والله الحمد. 355 رقمها. تسلم تسلم الايادي.